نمشيو با سعيد نديرو هاد لاجر، ياك؟ اه. نمشيو نجبدو هاد الكليب هذا، مسكين لقيناه باقي في قيد الحياة. في سبيل الله. راه نمشيو لديك الفيرما لهيه اللي كتبان لكم بعيدة. حنا حاليا دابا ضربنا تقريبا شحال غادي نضربو شي باش نوصلو له، شي 5 كيلومتر ولا 6 تقريبا هكاك ولا اكثر. المهم حتى نوصلو تما ان شاء الله ونوريكم كيفاش تكون عملية الإنقاذ ان شاء الله، إلا وفقنا الله وقدرنا نجبدوه ان شاء الله. غنديرو خلاص جهدنا ونديرو المستحيل باش نخرجوهم. على حساب الاخبار اللي وصلتنا ان الكلب جوج طاحوا تما وهبطوا يشربوا، واحد توفى وواحد باقي مسكين. والمعلومه اللي جاتنا على ان الكلاب راه تقريبا تكون مده هما تما، حيت الحاله ديالهم يرثى لها. الحمد لله حنا وصلنا لبلاصه باش كاين الكليبات، واحد ميت مسكين وواحد باقي، يا ربي نقدروا نجبدوه. ها حنا منين جينا، تبان لكم واحد المدينه تما بعيده، من تما جينا لهنا. ها هو داك مسكين، داك الكليب الكحل هو اللي باقي حي والابيض راه توفى. نشوفوا واش نقدروا ننقذوا داك. كيقدر حتى يوقف هذاك سعيد ولا ميت؟ ما ميتش، لا. عطيني تيرموش. عيني كيرمش. ها هو مسكين هذا مات، هذا باقي مسكين شي في الحياة. حنا نحاولوا معاه، على ربي خليكم معنا. الاخر عطاه ريحته كاع. ها هو مسكين هنايا الكليب، واحد عطات الريحة ديالو كاع. مسكين مشى. ها الاخر مسكين حتى هو مبقاش عنده الجهد باش ينوض كاع. حنا نحاولوا معاه، على ربي. هذا مازال فيه. نتوما الكلب دابا خايف منا، خصنا عاد دابا يولفنا شويه بشويه. درنا جميع المحاولات ما بغاش يجي، ايوا الحمد لله هو جاي عند الدري دابا، نقدروا نطلعوه دابا ان شاء الله. درنا جميع المحاولات من غير ان لقينا الحل هو اللي الدري يهبط وصافي. الكلب خايف ما تايقش فينا. ان شاء الله بجهد الله غادي نجبدوه، بجهد الله، بجهد الله غادي نجبدوه. شي تما راه ديك البلاصه سعيد حاول يطلع منها ما مره ما جوج، شتيها؟ واش نعطيك ديك الخنشه؟ الكلب مسكين خايف، خليه يخرج الكنان يجيبو لهنا. ما تخليش عاود يدورك من لهيه. خاف الكلب مسكين. الدري مسكين كيحاول حتى هو. ثم الكليب شويه كيبدا يولف، الكلب خايف بزاف، تيولف شويه ويعاود يهرب. حنا جبنا درنا له واحد الطريقه اخرى، على ربي راه يصلح لنا وغادي نجبدوه بها ان شاء الله بجهد الله. ماشي دابا نجري عليه من الليل نشوف على ربي. البلاصه خطيره هنايا، اللي طاح بوحديتو هنا وما مكانش معاه شي واحد مشكلة. سير تمشي، سير سير. والريحه ديال الجيفه ديال الكلب الاخر عاطيه بزاف. سير سير، ما بغيتش نخلعو انا، فهمتي؟ ها هو. سعيد حاول تقرب باش يتيق فيك اكثر، ما حدك واقف راه ما يجيش عندك. جلس قرد قرد هاكا. اش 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 هاكا اش. هاو يخدم ديك الطريقه الاخرى سعيد، ها هو جاي، ها هو جاي سعيد. سعيد سعيد هز هذيك اللعيبه. صافي هذيك هي اللي فيها دابا. صافي حط هذيك الميكله تما، حيت صيدو جيبو حتى تما، جرو حتى تما، حتى تما. عندك هذيك الخنشه تمشي لنا، حط فوقها حجره راه حداك. لا لا، ما تعاونكش ولا ما تعاونكش. خنشه. حطها تما خنشه تجر الكلب عندك. اش؟ اش اش. واني شوف، راه خصك تشد داك السلك اللي فوق باش ما يجرش السلك ويهرب بها. اش اش. صورت ديك اللعيبة راه هي درت له القدام بحال سريفه. واخا نعذبوه شويه، المهم نطلعوه من هنا. اللهم تعذيبه صغيرة. اش اش. هاك اجينا. كان مسكين عظام ولا كيبان مسكين ما تايقش فينا. برافو سعيد، هاكا. جلس. قربتي قربتي يا سعيد. سوري انا بغيت نعومو هنا. مسكين الدري بايظ. يلاه. ورد البال مع السلك اللي عندك في يدك. هي علاش ضربه انا؟ غادي نوقف التصوير دابا تنشوفو حتى الاخر ونوريكم شنو النتيجة. والله تنصيد امك. اجلس اكسب نطلعك جيف انا يبيعو. حنا مازالين مع الكلب الحمد لله. عذبنا شوية، تيخاف بزاف، وحنا معاه شوية بشوية حتى تنجيبوه في الشبكة، شوية بشوية تنجيبوه. انت الدري مسكين كاع طاح وسط الباسيط. دابا كنحاولوا نعيو شوية الكلب باش يعطينا الطاع. حتى وكان حكمتيه في رجليه مزيان. هانتوما الحمد لله واحد المجهود كبير درت واحد شوية انا والاخ سعيد دار كلشي، جبدناه واحد المشقة الانفس، كرفصنا ولكن ماشي مشكل في سبيل الله، كرفصنا وتكرفصنا هو مسكين شوية ايوا هذا ما كان فيها خير. وشي دعيوه للاخ سعيد، دعيو معاه يسهل عليه الله، راه كيبغي الخير ودار الخير. ها هو ما نبينوش وجهو، ها هو اخ سعيد. وحنا نجمعو matériel ديالنا ونرجعو في حالاتنا. عانكم الله، الله يسهل عليكم.